قمر تقول لي قمر فعلي فهاي. بدي احاول انه اطلع من جوي الكآبة ونشيت الزفت، سوري على الكلمة بس هذا الزفت، واطلع هيجي اشرب ستاربكس، اشوف علي اللي حفظت ملامحه قد ما اشوفه. المهم يمكن اصير فعل وياكم هنا. اسمع هسه صرنا 700,000، زدنا باسبوع 300,000، يعني اذا شد حيلنا الاسبوع الجاي صار مليون على السناب. اذا انت تشوف الستوري ما متابعني ليش؟ تابعني بس والله. anyway اليوم انا قاعده من وقت ترى، وفتحت لكم بس على التيك توك، حطيت لكم ميك اب، تشوفوا اليوم ايلاينر مولع بس راح ابيض واسود شلوني. وشوف هذا الجاكيت اقسم بالله طبعا صور فيه ما حد مهتم، اذا انا مهتمه اسوي سكيب بس احب اسولف. اليوم والله العظيم ساعتين ونص بس اختار لبس ابدل، يعني البس وانزع البس ما لقيت شيء حلو. يعني بلبس وبغير يعني عشان المعلقين. فعليا حسيت كل ملابسي مو حلوه ما ادري ليش، مليت. فاخر شيء لبست هاي الشيء يعني شو اسمها بدون كم بدون ردن كات، ولبست بنطلون اسود، ولبست وياه قميصي هذا اللي يعني حللته تحليل، حللت فلوسه. فانا ما كنت مقتنعه ولقيت العالم مسوين بيه مقلب. تخيلوا طلعت لقيت الدنيا شتاء، يعني الدنيا مو شتاء الدنيا حار، بس العالم كلها شتوي، فيعني لازم نلبس شتوي. فاشتريت هذا الجاكيت، علي ساعدني بيه بس احسه خايس الجاكيت لانه اختيار علي. لا فما ادري كيف رايكم بالجاكيت؟ الجاكيت شتوي جميل. ايش بيه هذا؟ والله هذا اكبر حسود، اللون والله ضاع ما شلون يباع من احتباب. راح الفلتر راح الفلتر، سووا روحكم ما شفتوه اصلا، بدون فلتر اخبل ما يروح الفلتر. اي والله نفسيتي زباله يا جماعه، حشاكم يعني، بس انه ايد حسابي الانستغرام يرجع. خلنا نوصل مليون هنا، اذا وصلتني مليون هنا حسوي حفله المليون باخذها كيف. كيك كيك حسوي حفله المليون ببرنامج الاصفر. Bomboş bir görsen halimi, keşke yaşansa bir mucize. Çok zor anlasan derdimi, yok düşüyorum dara beni gir.